هاد الناس هادو راه دازوا وعاودوا رجعوا، قال تاكدنا بلي انت، عاودوا رجعوا هما، الله يسهل عليهم. واش كلشي مزيان؟ ديال البلاد، زيت البلاد ديال موريتانيا هادي؟ لا. آه. ديال المغرب. ديال المغرب. جينا من موريتانيا، دينا الزيت لموريتانيا ورجعنا. الله يرحم لكم الوالدين، الله يرحم والديكم. حنا دزنا من اللي عاودنا عرفناك ورجعنا عندك. الله يسهل، الله يعطيكم. الناس هادو هما اللي ضيفونا وفطروا بينا. ميسر يا ميسر يا ميسر يا ميسر يا ميسر، الحمد لله. المهم الخوت، دابا شوف كيبان لنا واحد station ولا شنو هذاك، غنمشيو غنكتشفوه، نشوفو الا كاينه التعبئه موريتيل ديال 1000. اليوم الجمعة خوتي كتكون يعني التعبئه مزيانه، بحال نقولو كيكون عندهم العرض الجمعة، فهمتوني؟ غادي نزيد الكاميرا شوف. غير دابا هاد المايك هذا واش خدام ولا ما خدامش، ما عندي عليه عين. كاين الريحة اخوتي، شوفوا ال chantier كيفاش كدوز فيه، ولكن زعما ماشي مقارنة بحال داك ول البارح. ول البارح كانت العاصفة قوية جدا اخوتي. هادي هي بولانوار دابا اخوتي، دخلت لها بالليل ما صورتش لكم يعني الاجواء بالليل. ديما اخوتي فاش كيكون جاي شي واحد قدامي بحال هذا كنشوف اللور ديالو، كنشوف اللور، لما كنجي حتى شي واحد كيعطيني هو فندق العزلة راحة. لا كاين فندق، كاين مسجد. صراحة لا اخوتي ما كتبان لي ما كاين لا حانوت لا والو تما. الحانوت هما كيقولوا اخوتي البوتيك، البوتيكا. دابا فاش كتسمع حانوت هي بوتيكا، زعما بوتيكا، بوتيكا عندهم هي الحانوت عندنا. مرافق عمومية، هنا كاين فندق، شفتوه؟ station عندهم ما كيديروش هذيك ديال الفوق. عرفتوا علاش اخوتي؟ كتلم فوق من الرملة. دابا هنا كاين الرملة كثيرة، الا داروا ديك الضاله هنا الاغلبية ما كيديروش الضاله على حساب الرملة. دابا الرملة هنا تهبط لهم كل شيء. خصني نهبط دابا بحال هكا، خصني نهبط. ودابا خصني نطلع عاوتاني مشاريان، فهمتوني؟ انا وين انا ما بطلع لي ديك الرويضه ترى كتعذبني، ولكن خصني نلقى لها شي طريقه الخوت. هاد الرويضه فاش كنهبط ما كتبغيش تطلع، خصني نلقى لها شي طريقه. مشقة الانفس باش كتطلع. خصنا نلقى لها شي طريقه ولا غتمشي دغيا غتمشي. اخوان العاصفة دابا تجهدات بزاف، والكروسه حتى كتبغي تميل ليا. الكروسه فرانات ليا هنايا، ها هو بدا الريح شوية نقص قبيلة، ولكن ها هي شوف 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 خصني غير نساح معاها. حتى راه كتبغي طيح ليا دابا اليمين لهاد الجهة، هاد الجهة كتبغي طيح ليا خوتي. ها ويلي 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 ويلي، نجرب واحد الحل اخر هو نشدها من هنا. ويلي ويلي راه كيدور عليا الريح، والله الا كيدورها الصحة، واحد قربت الا كدور الصحة. تفو شوف شوف نحاول نمشي بها غير هكا بجنب. ها واحد السيد مغربي هذا. شوف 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 كتجرع بوحدها. السلام اهلا. اهلا وسهلا. الله يسلمك. اخويا دابزنا. فهاد الريح هذا وصافي مدابزنا انا وياك. عرفتي واحد الريح القدام؟ لا شوية. كاين الريح بزاف. واحد العجاج. شحال كيلومتر تقريبا؟ لا يا الشامي. لا الريح هذا الريح اللي شوية غتلقى عليه. ياك. انا راه شوية عاد تحيد، عرفتي واحد العجاج كي دايرو. ديال اول البارح، كان اول البارح واحد العجاج هذا ويلي ويلي. والله الا كلشي ودخل. ياك. كي داير مزيان؟ والله الا بخير الحمد لله. تحية السي عبد العزيز. الله يسهل عليك. الله يبارك فيك. ياك في نواكشوط. في نواكشوط خويا، في نواكشوط. قلت نسلموا عليك. الله يسهل عليك. يلاه طريق السلامة. الله يسلمك. الله يرحمك والديك. الله يسهل عليك. معاك شي تصويره. مرحبا والف مرحبا. خليوها ان شاء الله. الله يسهل عليك. اش كتسمع بطاح طيحي؟ لا الخوت الريح قوي. الريح قلت لكم اخوتي قوي، وتحت لي الكروسه والله الا طاحت لي بالله. دابا رجعت، دابا صايقه بشاريال على وعسى ديال الله. الميكروفون مشيت ما نجليه. الريح مجهد اخوتي، ولكن غادي تعيشوا معاه وغنلقاو ليه قالبو ان شاء الله تعالى وغيسر ربي. الجو صعيب اخوتي في موريتانيا، كنا كنقولوا زعما العاصفة، ديك العاصفة اللي كانت شداتني في جهة قهوة تمغار وفي 111 ترى هنا عندهم شي حاجة عادية normal، ولكن حتى حنا الحمد لله غنتعايشوا مع الاجواء ديالهم كيف ما كانت. انتوا يا خوتي غادي نتعايشوا مع الاجواء، ومازال هادشي راه كي والو، هادشي راه والو. شتي هادشي راه كي والو. سمعت اش قال لك، شنو قال لنا مول الرموك؟ قال لك اودي راه باقا واحد 5 كيلومتر، باقا شي عجاجه خطيرة وخطيرة جدا. وفعلا راه كتبان الدنيا مظلمة قدام الليل. ولكن الخوت الشعار ديالنا خلاها اخويا الياس، لا تراجع لا استسلام. احنا دابا غادي نأدوا الفريضة ان شاء الله تعالى. الله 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 الله، دابا الريح راه كيدفعني لهاد الشيء. دابا راه ما كتراه ما ها الريح جاي من جهة الديور هادو، شفتوه؟ الا غيبانوا لكم شفتوه من تما جاي، من تما جاي الريح. الله الله الله، ويلي ويلي اش داني ندور كروسه. واحد ال virage خصني نرد فيه البال، ودي خصني ديك اللعيبة باش نبقى ندور لكم كاميرا. دابا الكاميرا كنفيكسيها على جهة، بندور خصني ندور كامل باش ندور لكم، ولا خصني نوقف نبقى نحل. خصني شي سيبوره تكون فعاله. صعيبة شوية في هاد الريح يعني. هذا الخوت شركة كتمشي كتدفع صعيبة. لسه tranquille tranquille يا tranquille. الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم، كلشي مزيان. الله يسهل عليكم. كلشي بخير؟ والله الا بخير الحمد لله. دجاج يا صاحبي، دجاج راه واعر كنرمل. ياك كاين الرملة قدام. ما ريحتي في station هنا تحيد هاد المنزل، راه غتحيد ما غتبقاش. والله دابا 3 ايام هادي. ياك. غتجيب واحد واحد يا شحال كان واحد المسجد. كاين شي جامع تما؟ شحال بعيدة ولا قريبة؟ قريبة راه باقي لك واحد 30 كيلومتر. لا هو ديال station. لا هذا الأول 30 كيلومتر. ياك وراه 30 كيلو خير والبركة، الله يجيبها بعدا العشية. إن شاء الله. سهلة كلشي بخير على خير. أحوال طيبة. يا نواكشوط. إن شاء الله. الله يسهل عليك. السلام ورحمة الله. يا بسم الله. سمحت يا اخي، افضل كيف خديتي؟ اهلا، كي داير؟ كلشي مزيان؟ صحة بخير؟ أحوال طيبة الله يحفظك. والله الا بخير الحمد لله. الحمد لله. والعجاج تبارك الله. ها والله الا بخير. الريح مسخوط هذا راه يجر الباب. كلشي مزيان. والله الا بخير الحمد لله. الله يبارك فيك. والله الا بخير الحمد لله. ما شاء الله عليك زينة تبارك الله. ياك والله تبارك الله زين. والله الحمد لله. ياك بخير والله الا بخير الحمد لله. خير تكلفت في واش كاينه بحال هكا في الطريق كاملة؟ والله اكثر من هكا. ياك والله الا اكثر. معليش شحال باقي لك باش تلحق؟ راه منين جيت انت؟ جيت من نواكشوط. نواكشوط. الله يرحم والديك. غادي نزيد شي واحدة اخرى؟ لا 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 عندي والله الا عندي. لا لا عندي الله يجعل الله يجعل شي بارك الله يرحمه. وفين غادي دابا ان شاء الله؟ نواليبو. هكذا. الله يسهل عليك. الله يرحم والديك. لا لا عندي والله لا عندي. شوف خليني الله يسهل عليك. والله لا عندي كل شيء تبارك الله. الله يرحم والديك. الله يسهل عليكم. دابا حنا راه كنتواجدوا في السويسيه كما كتشوفوا. العجاج ديال كاين العجاج تبارك الله. والطريق الرويده راه خلاتني en panne عاوتاني غادي صلحتها. صلحتها في بولانوار. صلحتها في بولانوار. جاب لي واحد السيد المغربي مسكين، جاب لي ال fourche ودرت عليه الرويده secours. واخا الا وصلتي بوعماتو لهيه كاين شي حمايل تما دايرين. فين شحال باقي بوعماتو؟ بوعماتو باقي ليه شي 200 كيلومتر. ياك فوت الشامي. فوت الشامي. لا فوت الشامي. فوت الشامي. والشامي دابا شحال باقي؟ شي 140 تقريبا. الشامي باقي ليه عندك 200. هادشي ما الفوش الثاني كاين تما سبحان الله، هذا يعني ما خلاش يحيد. بغينا نشوفوا شي واحد، بغينا نشوفوا شي جمل رخيص. بيك والله يرحم لك الوالدين الله يسهل عليك، وساعة سعيدة هذه، الله يحفظك. الله ما يفوتوك فين ما كانوا، ما يفوتوكش. الخير موجود ودا سميت. الله يرحم والديك، شكرا بزاف. الله يسلمك. دانكير، ها انتم دانكير التفاحة. دابا رزق دانكير والله كيشيط ليا، والله الا رزق دانكير والله كيشيط ليا. الله يرحم ليهم الوالدين. هكا خوتي المغاربة فين ما من الطريق كاملة، والله الا الطريق كاملة، والله ما خاصني شي خير. الله يسهل عليك، الله يديك على خير. عليكم السلام، اخويا بخير، ماشي مزيان؟ لا عندي كلشي، الله يرحم والديك. الله يسهل عليك. الله يسهل عليك، مرحبا بك معنا. الله يسهل. شاداك يا شامسكو. لا والو. واش غدير؟ الله يسهل. الله يرحم لك، انا عارف غندير على هادشي. اي والله. امين، الله يسهل امرك، الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بخير. هنا خوتي واحد القضية نقولها لكم، الخبز في الموريتان راه ما يدورش. المهم هادشي ما جيت انايا كتلقى الكومير قليل، الكومير اللي كاين قليل، اما الخبز ما يدورش نهائيا. نجيبكم هنا باش تشوفوا هاد الشاسع على هاد الشيء. شفتوها؟ لا والله الا عندي كلشي، والله. لا لا آية عندي والله الا عندي. كاين. المغاربة راه ما يفهموش. لا لا بزاف، عندي والله لا عقل. لا لا شوف الوالد راه كتسول عليك ملي مسكين، الله يخليك، الله يحفظ عليك، الله يسهل عليك. الله ان شاء الله ونسنا شي حجه ان شاء الله تعالى يا ربي. الله يسهل عليك. ما نوصلك ما يسهل. لا والله والله الا بصراحة راه من القلب والله. عارف انك حيت انا مشارجي ماشي فريكو. الله يسهل عليك. ربابل والله. ياك ما خصك شي حاجة نجيب لك معايا؟ لا ما كاين والو، غنطلع نشوف ان شاء الله. الله يسهل عليك. الله يسهل عليك. اهلا وسهلا. لا لا 45. الله يسهل عليك، الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بخير. الله يسهل عليك. يعني ما غندير مازال الله يرحم والديك، الله يعطيك الخير، الله يسهل امرك.